ايه بتاكل كده؟ بتاكل؟ ما انت عشان ما اعرفش حاجه. ده بتعمل كده الصابون مبشور تجمع، وممكن يكون بصل كده. ما ده عنده خدامين، ده مبسوط، ده ما اعرفش حاجه من الناس الغلابه. يعني كده بتاكل وكده بتغسل؟ اه. انت لو مرايه سعد الصغير تقول له ايه؟ اقول له قوم روح. هل النهارده بقى في مطربين شعبيين فبقى في مناقشه؟ اه أكتر. في ناس جديده هل طلع. النهارده المفروض يخلي باله من تمثيله؟ في مطرب اسمه الليسي جميل قوي، تحفه طبعا، كان معانا في كباريه، تحفه. وابو الليف، هو يجي جنب ابو الليف دلوقتي؟ لا ابو الليف ده استاذ طبعا. ابو الليف ده عامل شغل مكسر الدنيا، السيديات بتاعته بتبيع. انا كنت فاكرك خرنك. ليلي يا ليلي يا ليلي يا ليلي يا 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 ليل. حبيبي قال لي بحبك، قلت له اتنايل. حلقت قلبي في الغرام وده طلع عايل. لا انت كده بتغلط. ما غلطش. حبيبي قال لي بحبك، قلت له اتنايل. انت بقى وان شاء الله تروح. ده طلع. شكرا يا جماعه. يا عيل عيل يا عيل. انا اسف يا جماعه، ده كده زودها. ابني قول اتنايل دي وقصاد الناس. انت بتزعل مين؟ انا بتكلم بالراحه يا عم. انت انا ما بكلمكش. اه بتكلم. انا بكلم لسه انجي. دي قله ادب. لا انت قليل ادب. انت قليل ادب بجد. احترم نفسك يا سعد. لا احترم نفسك. احترم نفسك يا سعد. احترم نفسك يا ريس. لا والله انت بتحشي ويا ضر حاجه. ده اونطه. احترم نفسك يا سعد. خلاص يا عم بلاش نتكلم بالطريقه دي مع بعض. خلاص اقعد. اقعد يا عم. عيب. اقعد يا عم. انت ما تعلى حسك يعني. خلاص ادول ادول. خلاص لك حاجه سعد. عايز يقول لك حاجه. قول له يا سعد. قول له يا سعد. قول له نعمل ايه. لا قول له. قول له. خد اقول لك. قال له احنا خد اقول لك. انا مش عايز اغلط في حد. خد اقول لك. انا اسف ليك. بس يا سعد. بس يا سعد ده مقلب فيك. بس يا سعد. حلهم بينهم. حلهم بينهم ايه؟ حلهم بينهم ايه؟ سقف. هلا سقف انت هو. والله ده حلو يا سعد. بس يا سعد غنيها له. حلهم بينهم من الاخر. حلهم بينهم من الاخر. حد قلبي نغلط في بعض. غنيها له. نغلط في بعض. خلاص استنى يا ادول. استنى. لا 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 مش كده. على خلي بالك مش كده. موت. ايه رايك؟ عيب. عيب يا سعد. ايه رايك في الحاجه؟ عيب يا سعد. عيب تغلط فيا بالطريقه دي. انا ما بغلطش فيك. ده انا بحترمك قدام ناس في كل حته. ده انا بموت. تغلط فيا كده؟ والله عيالي بيحبوك قوي. يلا باشا. يا سعد ما ينفعش. انا يا جماعه غنيها يا جماعه. يا جماعه انا مش عايز الحلقه دي تتذاع. انا اسف. ادوار يا عسل. لا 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 يا ابو دم عسل. ادوار يا عسل يا ابو دم عسل. يا جماعه كل من شاف جمال يا محمد ربك المثل. يا طارق يا ادوار. ادوار يا طارق انا مش عايز الحلقه دي تتذاع. خلاص بقى. خلاص. عيب يا عيب يا سعد. عيب يا سعد. انا عمري ما غلطت فيك. يا خد احنا هنتكلم. عمري ما غلطت فيك تغلط فيا بالشكل ده. خلاص بقى ادوار نهرج. والله انت بيهزر معايا. لو سمحت انا مش عايز الحلقه دي تتذاع. طلعوا الناس كلها بره. لو سمحتوا.